حياكم الله احبتي المشاهدين، واهلا وسهلا بكم وحلقه جديدة، حلقة اخرى من برنامجكم الاسبوعي اهازيج. وها نحن اليوم في محافظة السماوه، الفرات الاوسط، وتحديدا منطقة بحيرة ساوه، وتحديدا بالضبط على حافة البادية، في ضيافة الاعاجيب ومضيف الشيخ عايش عبادي ابو مشعل، وفي هذا الجو الجميل، جو البادية العربية الاصيلة. حيا الله ابو مشعل ومساك الله بالخير. حياكم الله ابو عمار. شلون ابو مشعل؟ حياكم الله، كثير الهنا. شلون عمامك هاي الله الحلوين يعزك. الطيبين؟ يسلمون ويرحبون بالقناة العراقية، قناة الوطن. تسلم، قناتكم هاي قناة كل وقناة العراقيين. الكل. ان شاء الله. وأنا أعتبر نفسي من حافظ الشعر، ما أقول شاعر 100%. تسلم. أرحب، وأنا من اللهجة البدوية. والنعم منك ومن أنا هاي على اللهجة حافة الحلوة. البدو، طبعا من الطيب بعشيرة العاجيب. اي. بيها الشيعي وبيها السني، خلينا نحكيها. هسه احنا نشوف هاي الالوان. الحمد لله. الشمغ والغتر. التآخي موجود، البادية، أهل الألوان. البادية موجودين وأهل الريف موجودين. يعني مثل ما نقدر نوصفه نقول انه رطب عراقي، يعني وحده احلى من الثانية. عمامك. حياكم الله. تسلم. فأنا تسلم. أعتبر العجيب النسيج العراقي المصغر. كفو كفو. الله يحفظك. كفو منكم. حياكم الله، وحيا الله الكادر والمصور والمخرج، وانت ما يحتاج ابو عمار. تسلم، انا ابنكم فأنا وبخدمتكم ابو مشعل. مبتدئ واحب البادية، وانا من نظم النبطي. شو تقول بالله؟ اقول حي القناة اللي لها صدى مفهوم. كفو منك. دين وسياسة ومنطلق للحضاره. تسلم. بنت الوطن ومن الوطن بثت علوم. الله. تراث شعب نايف بالصداره. تسلم تسلم. والكعبي مقدم برنامج اليوم. انا خادمكم. صرح العراق اللي تكامل عمارة. والنعم منك. حياكم الله. والنعم منك ابو مشعل. حياك الله، هاي ترجينا. كفو. الله يحفظك. كفو. حياكم كفو الله. منك، حيا الله عمامنا واهلنا، وهاي القناة العراقية هي قناة كل العراقيين، وان شاء الله توصل الى كل المحافظات العراقية، يعني وين ما يكونون اهلنا احنا بخدمتهم ونوصلهم. ابو حياكم مشعل، الله. الاعاجيب. نعم. الاعاجيب عمامك، احنا حولنا عند عمامك، عند مضيف الشيخ كريم آل مطلب. نعم، شيخ والنعم عموم العاجيب. فراضه. عمام، نعم. فراضه. نعم، مرجع الكل. ومعدل، اللهم يزيد الحمد حظه لله، وبخته. حفظك الله. لكن انه انتم صفحة الاعاجيب اللي على على البادية. على البادية. نعم. هو عمك. عمي طبعا. كفو منك ثالث، ومن الله عمك. يحفظك. والنعم الله منك ومن يعزك. الاعاجيب. سلمك الله. ايش تريد تسولف لي عن الاعاجيب، يعني عن اللي عايشين بالباديه او بصورة عامة عن الاعاجيب، شو تريد توضح للمشاهد عن عمامك؟ ابو عمار، كل القبائل بالفرات اصلها من الجزيرة. زين، هو كل واكيد العشائر أغلبها. واكيد لو قحطانيه لو عدنانيه، هذا كل النسابه تعرف على هذا المنوال. فالعاجيب قبيلة شمريه الاصل، عبديه. زين. من جعفر. احنا خلينا نتقاطع انا وياك، ناخذ ونطلب الحكي. تفضل تفضل. يعني هسه هو اليوم هم بتعداد بن حكيم. طبعا بن حكيم، للعلم ابو عمار، بن حكيم ليس اصل وانما تحالف بن حكيم. يعني انا اللي اعرفه يعني إنه بيها بن حكيم إيه. يعني متوحدين بالرايه ومختلفين بالنسب. نعم. يعني رايتهم وحده، نعم لكن أبو عمار. نسبهم مختلف. النسب مختلف. هسه احنا نرد للاعاجيب، الاعاجيب هم اليوم شمر. شمر، نعم. لكن رايتهم اليوم مع بن حكيم. بن حكيم، والعاجيب معروفة، العاجيب هسه 7 قبائل. يعني مو قبيلة الهينه يعني. زين. ثاني قبيلة بن حكيم بعد البوجياش. زين، كفو. كمساحه اولى عند بن حكيم. زين. وكنفوس وتعداد ثاني من بعد قبيلة البوجياش. بن حكيم هم كلهم حلوين. طبعا كلهم عمام. يعني تبدا من نال عبس وتنتهي بالعاجيب. كفو كفو. هذه قبائل بن حكيم. بس الحلو عند العاجيب مثل ما ذكرنا اكثرهم من البادية. حياكم الله احبة المشاهدين، ومتواصلين وياكم بين اهلنا العاجيب بادية السماوة. السماوة حلوة. حلوة السماوة. السماوة بها ناس طيبين، بها مبدعين، بها مشايخ، بها ثانية وحدة. حياك الله. ثانية بن حكيم. انت احلى ابو تسلم. عمار، الله تسلم. يعزك. بن حكيم، يا هم بن حكيم؟ بن حكيم من العاجيب. الظوالم. آل وحسان. آل البركات. او النعم. آل عبس. آل وجياش. آل غانم، آل زياد. آل توبة. جوابر. آل عبس، آل فرطوس. العطاوة. زين، هسه صاروا اكثر من سبعة. المشاعلة، لا، هاي القبائل مو سبعة بن حكيم. العاجيب سبعة. ها، العاجيب سبعة. كلامي واضح، العاجيب أكثر من 24 قبيلة. بن حكيم. بن حكيم. والعاجيب سبعة. زين. هسه حياهم الله عمامنا وعشائرنا الاصيلة بهاي المحافظه. لكن ردت اسالك عن عمامك العاجيب، قلت انه الاعاجيب نصفين، النصف هم وحدتهم وحده ان شاء الله. وحدة. رايتهم وحده. نعم، والعشيرة وحده وحدة. ان شاء الله، لكن انا حتى لا يخون التعبير، انه احنا باديه السماوه. الاعاجيب يختلفون عن الريف اللي بالبدو؟ نعم، شوية اكو فوارق. شنو بالله الفرق؟ لأن بدو. البدو بمعنى البداوة، يعني يربون الجمال ويربون الأغنام ويربون أهل البادية. والريف فلح ومزارعين ومن هالقبيل. الثانية اللي تمشون عليها انتم هنا بالبدو؟ نفس الشيء. ما تختلف؟ نفس الثانية، ما تختلف. الجلوة نفس الجلوة. 7 سنين عندنا. ونخوتكم؟ ونخوتنا واحدة. اللي هي؟ موضي مثلا، الشيوخ موضي. والعاجيب الكامل جماز. زين، انا قبل شوية شفت انه سناعيس، هاي الاصل. الاصل. إيه، اذا انوجعنا نقول الاصل. والنعم. طبعا سناعيس. الحجي قال والنعم. في السنعوسيه لشمر. كفو كفو من عشائر شمر العربية الاصيله. شيخنا، ردت اسالك عن، انا واحد من الشياب سولفت وياه، قال لي: ترى ابو مشعل يطلع منه هواي حكي. نعم، حياك قلت الله. ايش يطلع؟ قال عنده قصيد وعنده نبطي. نعم، انظم انا خلني بعض اليوم القصائد. نسولف على هذا. انا احفظ الشعر بالفصحى. حتى بالشعبي من عمامي، لان اقعد يمي عمامي. احفظ. بس تميل المن؟ اميل للباديه حقيقة يعني. حتى ملبوسه اكثر شيء البس بها الباديه. كفو منك ومن ملبوسك. الله الحلو. يحفظك، فالشعبي احب منه وناظم منه. من الزهيري احب. بس ميولي للباديه. اخر قصيدة كتبتها، طبعا اشوف بالاعلام والتلفزيون. وهاي كانت قبل فترة هم اذاعت، يعني هاي القصيدة احنا هاي. نسمعها. اي. فيقول: يالله يا كاتب صيام وعبادات، يا منزل صورة تبارك وياسين، يا خالق بالكون سبع السماوات ومن كثرهن نفس العدد بالأراضين، يا مخلين بالأرض بحار ومحيطات، يا مسوين آدم خلقته من الطين، هذه مجرة واحدة من المجرات وانت العليم العالم بالمعلمين، يا رب تسمع نداء المؤمنين ومؤمنات ان شاء الله. وترحم عبادك بالشعوب المسلمين. ان شاء الله. يا الله تعز العرب في كل الأوقات. ان شاء الله. هم أول الإسلام في مطلع الدين، ويا الله قواتك على كل قوات ان شاء من الله. كافر ومجرم وظلم السلاطين، ويا الله قواتك على كل قوات من كافر ومجرم وظلم السلاطين، وتمد خيرك على كل اتجاهات، حنا عبادك ضعاف ومساكين، تشفي المريض وتوفي ديون كثيرات، يا مالك الملك يا مكون التكوين. ان شاء الله. الله يسلمك. صح لسانك. حفظك الله، صح ابدانك. صح الله لسانك يحفظك. ابو صح مشعل. ابدانك. وبارك الله يعزك. فيك الله على هاي يعزك. المشاعر حفظك الله. الجميلة الله يعزك. اللطيفه. انا سلمك الله. اطمع اسمع منك شيء زهيري شعبي. طبعا، والله اكثر اليوم ما انا متونس وياك. انا ما اكثر ما احفظ الغيري. معجب يقول: مجروح طول العمر ما يوم جرحي ظهر، وبالليل ادور لفي حسبالي دنيا، ظهر. من ثقل هم علي ما ظل لي. ظهر. والسد والجرح، يقولوا من كثر هم علي ما ظل لي ظهر، والسور اللي بداخلي انهد علي انهار، وانهاري صار المسا والمسا صار انهار. جروح بي حزن من عدها تجري، انهار. ودقات هذا الوقت راوني نجم الظهر. الله الله. الله الله. يحفظك، مشكور. ابو مشعل. الله يسلمك. ممنون منك. حفظك. بارك الله فيك. الله. وشكرا لك. على البل والقنا فيها، قالوا غيروا على البل والقنا فيها، يوم يحول من المرغاوي عبد. تاريخه متعجب الدنيا، تاريخه متعجب الدنيا، تاريخه متعجب الدنيا. حياكم الله حبة المشاهدين، ومتواصلين وياكم. وبعد ما سولف معزبنا أبو مشعل عن عمامه وعن البادية وعن طيبتها، راح ننتقل إلى السيد عايد الميالي أبو عبد الله. وكان من المفروض أن نبدأ حديثنا وياك سيدنا، وحياك الله مولاي، مساك الله بالخير. مساكم الله بالخير. شلونك سيدنا؟ أهلا وسهلا. شلون عافيتك؟ أهلا ومرحبا. تسلم، حياكم الله. تسلم تسلم، حياكم الله بمضايفكم الثانية عند العجيب. كفو خوالي، كفو. أهل الكرم والنعم وأهل المرجلة، أهلا وسهلا بكم. مناك لجاي. تسلم. كل خطوة بألف هلا. العجيب شلونهم وياك؟ خوالي على الراس. هم يعيلون؟ لا، خوالي مغدريني والله، وانا ما جيتي بسيطة يعني، جيتي لهم يعني بس ساكن يعني منزل، ولا انا مقيم بالمملكة العربية السعودية الله يحفظها. يعني تجي لعمامك هنا؟ اي والله، طرش لخوالي وعمامي، طرش مده شهر شهرين وارجع. شلون وضعك هناك؟ والله نحمد الله ونشكره، بشرك بخير ونحمد الله. الديرة هناك والله اشكر ابن شوية، نايف ابن شوية، اللي انا كان نازل وياه يعني 35 سنة نازل وياه، وأقدم له الشكر والاعتزاز على جورته وعلى خوته وعلى تقديره لي. والنعم يعني منك ومنك. هو لا منه هذه يجيني، لا اجيت يقعدني يمه. كف. الله يستره. والنعم منه والنعم. هاي الأصالة وهذا الكرم العربي الأصيل المعروف عند كل بلداننا العربية وكل عشائرنا الموجودين بالعراق. نعم. سيدنا الأحاجيب بهم ملوحة، ميزة حلوة. اي يعني احنا هسه قاعدين بالديوان، قاعدين انه اليوم السني قاعد والشيعي قاعد، كلهم قاعدين. اهلا وسهلا بيهم. شلونهم هاي الطرفين ويا السيد علاقتهم؟ كلش ممتازة خواله، والله ممتازة علاقتهم ويا السني ويا الشيعي وكل احنا مو بس انا بدي اسالك انت. لا عني يعني احطهم على الراس. خوالي سلم راسك، خوالي سلم راسك، يسلم والله راسك. ما عندهم تفرق ابد، لا سنة ولا شيعه، كلهم كفو. يعني مصابهم واحد. والنعم منك. نعم. والنعم منك سيدنا، واللهم يزيد حظكم وبختكم، واللهم يحفظ العراقيين هاي الطيبين الموجودين بهاي القعدة الحلوة. أنا أشكرك سيدنا، الله يحفظك طول عمرك، ممنون منك. وأنا من هذه قعدتكم وجيتك أنا أدعي من الله سبحانه وتعالى يجمع شمل العراقيين وماعون واحد إن شاء الله. شانك أنت إن شاء الله بوجودكم. طيب. العراقيين إيد وحدة وقلب واحد، والبيت ينبني ويبنونه. هلا سيدنا. اي والله إن شاء الله. اي والله أنا ممنون منك. أشكرك وبارك الله بيك على هاي الكلمات اللي تطلع من صميم القلب. الله يجزاك خير. وحيا الله من المعزب هناك. الله يجزاك خير. تحياتنا لابن شلوه، ابن شوية، ابن شوية الشيخ نايف، الشيخ نايف بن شوية، نايف بن شوية. والنعم ثلاث انعام، ثلاث انعام من عندهم. حياهم الله. مقدر وجليل وتاونا صار له اسبوع انا عنهم. كفو كفو. وانا ما انسى ايضا ابو مصطفى التوبي، حياهم الله وحيا الله كل عشان هو هناك راسك. تسلم تسلم. اهلا وسهلا. تسلم. اهلا مرحبا. احبة المشاهدين، هاي هي الطبايع العربية الاصيلة، السماوه، عراق مصغر يحمل كل الصفات العربية الأصيلة. ومثل ما سمعتوا حديث السيد وعن جلالته بديرته وأيضا في المملكة العربية السعودية. راح ناخذ فاصل ونرجع لكم. بيتي مسلوب حولوا لابتي في كل مسلوبه، واحتموا جيشهم ماضينا الافعال، واحتموا جيشهم ماضينا الافعال، يوم يحول من المرقابي عبد الله، يوم يحول من المرقابي عبد الله، لا قرايا ولا مزبل ولا جالي، لا قرايا ولا مزبل ولا جالي، حول اولادك في كل مسلوبه، حول اولادك في كل مسلوبه، واحتموا جيشهم ماضينا الافعال، واحتموا جيشهم ماضينا الافعال، واحتموا جيشهم ماضينا الافعال، واحتموا جيشهم. بيتي في كل مسلوبه، حولوا لا بيتي في كل مسلوبه. حياكم الله أحبة المشاهدين، ومتواصلين وياكم بين أهلنا وعمامنا البادية في محافظة السماوة العجيب. وراح ننتقل إلى أحد شعراء البادية اللي هو شاعر كريم ابن حمود أبو دباس، مثل ما يسمونه أهله وعمامه. حيا الله أبو دباس. الله يسلمك ويحفظك. شلونك أخوي؟ الله يسلمك. شلون عافيتك؟ بخير الحمد لله، الله يرضى عليك. تسلم. احنا تشوقنا قبل التصوير انه ابو مشعل قال ترى ابو دباس اليوم يقول الديرة والقاع خضرة والقلب مثله. اكيد اكيد. اي يقول اليوم ابو دباس تسمعون منه ترافه، تسمعون منه غزل. الله يسلمك. الله شو تريد تقول؟ احنا حاضرين. اول شيء نشكركم. تسلم. نشكر قناة العراقية ونشكر المقدمين حياكم الله على كل حال. تسلم. الشباب ما دام لهم رغبة بالغزل اي فدللوا. يقول يلي تسببتي لي بهم واحراج، من شوفتك ولع بقلبي لها بنار، لديتي برمش بها الكحل من ساج وعنق مثل عنق وسط الاقفار، واشقر على المتنين لا من مشداج، اللي حلته فيها التواصيف تحتار، يعود موز دونه حدود وسياج وجيش من الحراس في حال تنذار. الله. يعود موز دونه حدود وسياج وجيش من الحراس في حال تنذار، صرت الهدف والطائرة نوع ميراج، خلت ضلوعي والمعاليج طشار. الله يكون بعونك. جيت الطبيب وقال ما عندي علاج، رح دور اللي منها شفت الاخطار، صادفتها وانا على الرجل دواج، وراحت ولا جتني مراسيل واخبار. الله. صادفتها وانا على الرجل دواج، وراحت ولا جتني مراسيل واخبار، اللي طرت لي صار بالقلب وهاج، والحال مني تقل يا براه نجار. على الذي بالقلب شيد لها ابراج، وشربت من فرقاه كاسات الامرار، وحالي اللي تصطفج فيها الامواج، من لوعة الفرقة ومن مرة الدار، والدمع من عيني على الخد دراج، يدرج مثل واد الخرج عقب الامطار، يا كامل الاوصاف يا لابس التاج، تاج الجمال اليوسفي سحر الانظار. الله. يا لابس يا تاج الجمال اليوسفي سحر الانظار، البعد حاديني وانا حيل محتاج، وشوفتك تنعشني مثل در الابكار، الله يجعل بيني وبينك افراج، وتصير من حظي ولا روح دوار، هذا قصيدي فيك هذا اخر انتاج، بثيتها عبر محطات الاقمار. تسلم تسلم، صح لسانك ابو دباس، وان شاء الله اللي تريده يصير. الله يسلمك. الله واحنا معاك اخوي. رحم الله والديك. الله يوفقك. احبتي المشاهدين راح ناخذ فاصل ونرجع لكم. اللي عندي على جال الشعر، يتجن البيض عندي على جال الشعر، وليتجن البيض عندي على جال الشعر، يتجن البيض عندي على جال الشعر، وتنظرن بعيونك ما تبرد العالم، ليتجن البيض عندي على جال الشعر، وتنظرن بعيونك ما تردد العالم، ليتجن البيض عندي على جال الشعر، وتنظرن بعيونك ما تبرد العالم، ليتجن البيض عندي على جال الشعر، ليتجن البيض عندي على جال الشعر، وريتجن البيض عندي على جال الشعر. حياكم الله أحبة المشاهدين ومتواصلين وياكم، وأيضا راح ننتقل إلى شاعر من شعراء السماوة، شاعر مبدع رغم أنه في بداية عمره الشبابي، اللي هو الشاعر ابن هذا السلف ابن الحمولة وابن العشيرة محمد العاقوبي. على راسي أخوي محمد. الله يحفظك أبو عمار. أهلا وسهلا بكم. أنا في البدء الله يبارك اليوم فيك. طالع منور بهذا الزي العربي الأصيل. متفضل. أصالتنا هاي بعد ما نقدر نعوفها. والنعم. أنا قبل القراءة أحب أرحب بك أستاذنا العزيز عدنان الكعبي أبو عمار في محافظة المثنى، وبالخصوص في مضيف الشيخ أبو مشعل في عشيرة العاجيب. كما أرحب بالكادر العراقية الجنود المجهولة حقيقة، الله يبارك بكم وأهلا وسهلا بكم وحياكم الله وشرفتونا أبو عمار. تسلم يا أبو جاسم، بارك الله بيك. أهلا وسهلا بكم. وش نسمع منك للعراق؟ الله يستر عليكم إن شاء الله. اسبقها بومضه وجدانيه. نذر من تلفلي اذبح لك الليل، وافصخ لك نجوم مغمسه بطيب، وصيحا للقمر يتعشى وياه، وحط عليك حارس مو بشر ذيب، ولو ما مش معزب يوقف وياي، اقعد جروحي توقف لك معازيب. ومساء الخير يا عراق الحضارات، يا صوت المرحبا ورن الفناجين، مساء العافية على تراب رجليك، وعلى المشحوف وعلى الهور والطين، يا بصوت الترف وخدودك الوان الحواجب فوق عينك تربة حسين، يا بصوت الترف وخدودك الوان الحواجب فوق عينك تربة حسين، إلك نخل السماوة تحول زلوف، اكو مخلوق يملك هيك زلفين، يا خشمك مصب دله بقعدة شيوخ، خشمك مصب دله بقعدة شيوخ، وباب قذتك تسوى السلاطين، يا طرقاعة عيونك هالقد كبار نهرين ويرون بالمساكين، يا طرقاعة عيونك هالقد كبار نهرين ويرون بالمساكين، إذا تحكي الملح يتطافر وياك حداثة مغمس بطعم الدواوين، إذا تحكي الملح يتطافر وياك حداثة مغمس بطعم الدواوين، على صوتك بلابل تخفى مرات عراق وصوتك يعقل المجانين، يا ذواق يا ذواق الشعر بس مو بلا الله، إذا تتذوق تخضر بساتين، يا ذواق الشعر بس مو بلا الله، إذا تتذوق تخضر بساتين، ودعنا من التراقة. بويا يا عراق قوم وحطنا بحزامك سكاكين، نعجبك بالوكاحة معارك ويا الريح، انتفاضات على كبر الخارطة مخلين، بينا وشال غيرة من براس الحار، وربع من شرف زينب بالعراقيين، توضأ بينا وشال غيرة من براس الحار، وربع من شرف زينب بالعراقيين، توضينا عزم من غيرة العباس، وصبح موتنا مصلايا للعفرين، لهسه بثوب ابويا اشتم عطر بارود، هل خضروا وردة بحضرة الميتين، الوطن الوطن لو صاح حيهم حيهم حيهم، صحنا ها جيناك صاحنا وفزعنا بثورة 20، خو من انهضم ب15 شعبان تريقنا فشق بال91. شكرا لك يا مبدع يا حبيبي ويا صديقي متفضل محمد العاقوبي حبيب قلبي الطيب، وأني أشكرك مرة ثانية على ما تفضلت به من قصائد، وأيضا تحياتنا إلى أشكركم على عناء السفر أستاذ عدنان البركي إلى هذا المكان، يحفظك الله ويسلمك. تاريخه متعجب الدنيا، تاريخه متعجب الدنيا، تاريخه متعجب الدنيا. تاريخه متعجب الدنيا، تاريخه متعجب الدنيا، تاريخه متعجب الدنيا. حرج ويشيب الرضعان يا مراق، قالوا مروق لهم عسل يا مراق، حرج ويشيب الرضعان يا مراك، قالوا مروق لهم عسل يا مراك، يا مراك يا صاحب ذوبال الضوع يا مراك، وضلع يدفع ضلع طلعا سوي الله. أماني بسباق جفاك عرجان، ورغم هذا ولعرش هواك عرجان، أماني بسباق جفاك عرجان، ورغم هذا ولعرش هواك عرجان، لطار محبتك بالراس عرجان، سقيته وخضر العباس هي. الله الله الله. رقد من الدمع روح لبنها، وتعبت عليك مثل الأم لبنها، رقد من الدمع روح لبنها، وتعبت عليك مثل الأم لبنها، أبشرك خوتك ماسخ لبنها، بغرورك نصخت حتى الخوية للبعيد. شخص بيوم شافك ما تحراك، رأى حربيك لكن ما تحراك، لذلك هالضميرك ما تحرك، بتشر من ثوب التشيلات فيه. الله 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 الله. يا صاحب صرنا وين وين كنا، أبشرك بالوطن يا حال، يا صاحب صرنا وين وين كنا، أخبرك بالوطن يا حال، كنا عجيز والتدير البيت كنا، وهدد كل من تصيح البيت لي. على إدارة هموم الدهر جنات، وملايجة السقم بالراس جنت، صرت مثل العجوز ام عشر جنات، وولدها خناث ما بيهم حمية. الله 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 الله. حياكم الله حبة المشاهدين، وأهلا وسهلا بكم. وراح ننتقل إلى شاعر ترك بصمة مؤثرة في محافظة السماوة. وأيضا في المحافظات العراقية، ألا وهو الشاعر عدنان البركي أبو عراق. حي الله أبو عراق ومساك الله بالخير. مساكم الله بالخير، وأنا باسمي وباسم شعراء محافظة المثنى أرحب بك أولا كشاعر عراقي. تسلم. ثم أرحب بك برنامج وكادر برنامج أهازيج وكادر العراقية. تسلم. عموما حياكم الله وأهلا بكم. أبو عراق الطيب. الله يحفظك أستاذ. أنا دائما من أطب للسماوة. نعم أستاذ. يعني أصدقائي وناسي يقولون السماوة حلوين. نعم. كلهم حلوين، لكن اكو شاعر اسمه عدنان البركي. نعم استاذ. ابو عراق، ليش ما تستضيفه بهذا البرنامج؟ نعم. ابن حمولة وابن خير. الله يحفظك. وابن عشيره. نعم. والدواوين الك ولهلك، يعني احنا ما مو طالبها حضرتك. نعم. الله يحفظك. فيقول الديوان من يقعد بيه عدنان الحكي يصير غير شكل. الله يحفظك. الله يسلمك ان شاء الله. الله يحفظك. فيا ابو عراق حبيبي استاذ، انا اريد قصيدة عراقية يسمعونها كل العراقيين ان شاء الله من عدنان البركي ان شاء الله، لان انت ابو عراق. انا بخدمتك. شو تريد تقول؟ ان شاء الله. تسلم. اللي يمر بنص بناتي لو يمر نوفاليس والنقطة انتحر، محتل العرش التصور ما طلع القافية بمد البحر. الله. شيء خرافي يجي بأسفار الحقيقة من سراديق القداسة وينزل بجنح الخيال للمتاني يشم ريحة الله بانفاس السحر. للعراقي للعراق وهاي حصرا ما يجي باقي البشر. العراقي امتياز بكل شيء، ياخذ امتياز حتى ويا رب العباد. الله. العراقي اللي على فراشه يموت عند الله شهيد، لان كل اوقاتنا ساعة جهاد. الله. ويختلف شخص العراقي حتى باسلوب العبادة. العراقي ما يصلي من بطن امه يطيح الرب ساجد، يبقى ساجد طول عمره يشتم تراب السيادة. العراقي ما يصوم وصومه مو داير سنة، داير عمر. فطر فد واحد جبان ونايم ببطن القيادة. العراقي بس يفكر على نيته الله ينطيه كل مراده، وما تجبر واستغل لطف الاله يحير امره. فكر بخبزه قديمة من الطحين الشال حيدر فوق ظهره، والله حقق له مراده وقام يشتم بالرغيف وما كلاه يحير امره. ثار حبات الشعير كان يطوف سحوف برح الزهرة. الله. العراقي بدمعته يغطى حياته وضحكته بكبر الزمن، من الحزن حتى بياض عيونه طاح ويحكي ويا شفايفه يقله اللبن. الله. وما اصدق اي عراقي يتعب بيوم الحساب. الناس كلها بباب واحد تنتظر يا رحمة الله، وبالعراق الله فتح مليون باب. احنا في يوم الحساب نروح للجنة بوجهنا وبالنشيد الوطني حسنا يترنم. الله ما يفني الارض، تعرف عليش؟ لان يخجل من بخت شيابنا، لان يخجل من بخت شيابنا. سلام. تسلم. الله يحفظك. تسلم. على راسي. ابو عراق. تاج راسي. وعاشت الاسامي. الله يحفظك استاذ. يا ابو عراق، وتحياتنا لعمامك البركات. على راسي على راسي. الله يحفظهم. الله يحفظهم ويحفظ عمامنا وعشائرنا بنحشيهم ويحفظ السماوه. يستر عليك. ممنون منك يا طيب. الف هلا بيك. وليت كان يا البيض عندي على جال الشعر، وليت كان يا البيض عندي على جال الشعر، حاربوا عندي زينة الحليب، وليت كان يا البيض عندي على جال الشعر، ويوم ربعي حاربوا عندي زينة الحليب، وليت كان يا البيض عندي على جال الشعر، نافض وصفر المحازين بعيدنا العالم. انهجم بيته شوكح عينه وقلبه وإلى باللحظة لف قلبه. انهجم بيته شوكح عينه وقلبه وإلى باللحظة لف قلبه. يجيني يقول قلبني وقلبه ويصيح اش من رطاك تعيل بيه. محير معدنك خابط يا معدان يا داني وما اعرف شنهي يا معدان. محير معدنك خابط يا معدان يا داني وما اعرف شنهي يا معدان، ورانا الوادم الصيح يا معدان، المهم معدان بس عندنا خويه. عجيب احنا يعرفنا من هوانا، عجيب احنا يعرفنا من هوانا، وعلينا الوقت هون من هوانا، صرت انا انشدانه من هوانا، ولهالسانه سكت ما رد علي. الله الله. اكو دموع على خد مولحن وحنين الفاجد اصبح. اكو دموع على خد مولحن وحنين الفاجد اصبح. مو لحن استوى ثلثين جلد ومولحن مي حماده وخضر العاقول بي. الله طريق الشوق قبلك ما طريته ومطر حبك طرت له وما طر طريق الشوق قبلك ما طريته ومطر حبك طرت له وما طريته كلام الحب لغيرك ما طريت. قفلت عليك قلبه وهاي هي عشرتنا انا وياك موقف خيالي من كنت بالكاروك وانت على بالي. الله الله عليك الله عليك. أحبة المشاهدين، وراح نرجع إلى معزبنا الشيخ أبو مشعل. حيا الله أبو مشعل، وكلمة أخيرة ختام البرنامج، شو تريد تقول هاي الناس وهاي العشاير؟ وإحنا أيضا نشكركم لأن اليوم تعبناكم ويانا. حياكم الله أبو عمار، حيا الله الكادر والمصورين والإعداد والتعب هذا والجهد اللي قدموه العراقية اليوم في عشيرتنا، خدمتكم باسم عشيرة العاجيب والضيوف والسيد والنعم من السيد أخ الشاعر عدنان أبو عراق وإلا محمد بن العشيرة. والنعم، حياكم الله، كل احنا ولد ومرحبا وأهلا وسهلا بكم. أنا ممنون منك، حياكم الله. حيا الله عجيب، حياك ذاك الصوب وهذا الصوب، مشكور جزيل الشكر أبو عمار. تسلم يا طيب، وحيا الله عمامنا وعشائرنا محافظة السماوة. وأختم البرنامج بدارمي، اتفضل بي السيد مهدي العواد اللي يقول بيه: برحي برحوا تعزن الناس ومخير خيار، برحوا تعزن الناس ومخير خيار، اصعد لقلبه وشوف شو مسوي الحجار. حسانك لسان السيد. أحبة المشاهدين، انتهى وقت البرنامج، تقبلوا تحياتي أنا في الإعداد والتقديم عدنان الكعب، وتحيات كادر التصوير أحمد إبراهيم وليث سامي وسلام عبد الرزاق بدن، والمخرج وديع نادر. في أمان الله. تاريخ متعجب الدنيا.